إذاعة إرنا تأتيكم برامجنا في أيام الاثنين والأربعاء والجمعة من كل أسبوع على نفس هذا التوقيت على الموجة القصيرة بطول 25 مترا. كما يمكنكم متابعة بثنا على القمر الصناعي نايل سات على التردد 11678 على الاستقطاب الرأسي. إذاعة إرنا الدولية إذاعة إريترية مستقلة يشرف عليها صحفيون إريتريون مستقلون، ويأتيكم بثها من باريس. مستمعي الكرام، طبتم وطابت أوقاتكم أينما كنتم وحيثما يوصلكم بثنا لهذا اليوم الجمعة الموافق الأول من نوفمبر عام 2024. كما هي عادتنا دائما وأبدا مستمعي الكرام، نستهل البرنامج بنشرة الأخبار، ثم بعد ذلك تتابعون حلقة جديدة من برنامجكم الأسبوعي تعليق على حدث، والتي نستعرض لكم فيها اليوم الجزء الثاني والأخير من المقال التحليلي الذي نشره موقع مركز المستقبل للدراسات والأبحاث المتقدمة بعنوان لماذا أطلقت أثيوبيا عملية عسكرية جديدة في منطقة الأمهرة. وقتا طيبا نرجوه لكم مستمعي الكرام مع متابعة فقرات برامجنا لهذا اليوم. المستمعون الكرام، فيما يلي أقدم لكم نشرة الأخبار أبتدئها بالعناوين. بعد تلقيها تدريبات عسكرية في إريتريا، الجبهة الشعبية المتحدة للتحرير والعدالة تنشر قواتها في شرق السودان. والصومال تطرد دبلوماسيا أثيوبيا وتمهل 72 ساعة لمغادرة البلاد. كانت تلكم سيداتي سادتي عناوين الأخبار، وإليكم التفاصيل من إذاعة إرنا الدولية في باريس. أعلنت الجبهة الشعبية المتحدة للتحرير والعدالة نشر قواتها في ولاية كسل الحدودية شرق السودان يوم الثلاثاء الماضي بالتنسيق مع الجيش السوداني. وبحسب ما ذكرت وسائل إعلام ومنها وكالة رويترز، جاء في بيان خطاب قوات الأرطة الشرقية إن قواتكم الباسلة بقيادة الجنرال الأمين داود محمود تنتشر وتنفتح نحو الإقليم الشرقي بعد عملية مشاورات فنية وعسكرية مع قوات الشعب المسلحة. وتابعت أن ذلك يأتي ضمن استراتيجية قوات الأرطة الشرقية بحماية الأرض والعرض مع المنظومة الأمنية في البلاد. وتتبع قوات الأرطة الشرقية لتنظيم الجبهة الشعبية المتحدة للتحرير والعدالة بقيادة الأمين داود. وكانت هذه القوات قد تلقت تدريبها ضمن 4 حركات مسلحة سودانية في إقليم القاش بركة في إريتريا. هذا وتزامن إعلان نشر هذه القوات مع تصريحات الرئيس الإريتري أسياس أفورقي أثناء لقائه لمجموعة من الصحفيين السودانيين في العاصمة أسمرة، والتي شدد فيها على حرمة المساس بالجيش السوداني الذي وصفه بأنه يمثل العمود الفقري للدولة السودانية ومن دونه لا يمكن بناؤها، مشيرا إلى ضرورة بناء جبهات سياسية وإعلامية ودبلوماسية لدعم الجيش السوداني في معركته. في تطور جديد لتصعيد التوتر بين الصومال وأثيوبيا، أعلنت الحكومة الصومالية طرد دبلوماسي أثيوبي رفيع المستوى متهمة إياه بالانخراط في أنشطة تتعارض مع معايير السلوك الدبلوماسي. واعتبرت الحكومة الصومالية المستشار الثاني بالسفارة الأثيوبية في مقديشو علي محمد آدم شخصا غير مرغوب فيه في البلاد، وطلبت منه المغادرة خلال 72 ساعة. وتأتي هذه الخطوة في ظل تدهور الأوضاع المستمرة بين البلدين. من جانبها، لم تصدر السفارة الأثيوبية حتى الآن أي تعليق حيال قرار الحكومة الصومالية بطرد الدبلوماسي. بهذا أصل إياكم مستمعي الكرام إلى ختام النشرة الإخبارية لهذا اليوم. وقتا طيبا أرجوه لكم مع متابعة بقية فقرات برامجنا. راديو إرنا. مستمعي الكرام ومستمعات الكريمات، كما أشرنا في بداية البرنامج، تتابعون فيما يلي الجزء الثاني من حلقة برنامج تعليق على حدث، والتي نخصصها اليوم لأسباب إطلاق الحكومة الأثيوبية عملية عسكرية جديدة في إقليم الأمهرة. نتابع. إذاعة إرينا، صوت مستقل لإريتريا. التحية لكم مجددا مستمعي الكرام ومستمعات الكريمات في مستهل الجزء الثاني من موضوع إطلاق العملية العسكرية الجديدة للحكومة الفيدرالية الأثيوبية في إقليم الأمهرة.
ولربط حلقتي الموضوع معا، كنا قد تناولنا في الحلقة الماضية أو في الجزء الأول الأسباب التي أدت إلى نشوب الخلاف بين الحكومة الفيدرالية وميليشيا فانو، والأسباب التي دفعت بالحكومة الأثيوبية إلى إطلاق عملية عسكرية على الفانو في الوقت الحالي. وقلنا أنها تأتي في إطار كسرة شوكة الفانو التي استطاعت السيطرة على المعبر الحدودي ولا بد من طردها من المعبر، وأيضا أن العملية العسكرية الكبرى تهدف إلى تفكيك بنية فانو من خلال استهداف الشبكات اللوجستية والاستخباراتية داخل الهياكل الحكومية والقطاع الخاص، ومحاصرة قادة الميليشيا، وكشف الجهات الفاعلة من المستوى الأدنى المنخرطة في الأنشطة الإجرامية. وتطرقنا أيضا إلى المتغيرات الإقليمية الراهنة في منطقة القرن الإفريقي المأزوم، وذكرنا من ضمنها الصراعات العرقية الراسخة بين القوميات أو الإثنيات العرقية في أثيوبيا، وتهديدات ميليشيا فانو لتطلعات أبي أحمد الذي يسعى لتأسيس نظام حكم مركزي في أثيوبيا كبديل للنظام الفيدرالي الراهن القائم على التقسيم العرقي ومنح سلطات واسعة لحكومات الأقاليم الفيدرالية، وذلك في النقطتين الأولى والثانية. ونستكمل مستمعي الكرام ومستمعات الكريمات في حلقة اليوم من عند النقطة الثالثة من تشكل الارتدادات للمتغيرات الإقليمية الراهنة في منطقة القرن الإفريقي المأزوم، وهي تدهور الأوضاع الأمنية في الأمهرة. جاء تصاعد الاشتباكات بين ميليشيا فانو والقوات الحكومية بالتزامن مع التحذيرات التي أشارت إليها بعض التقارير المحلية والإقليمية بشأن تفاقم الأوضاع الأمنية في إقليم الأمهرة الذي يعد ثاني أكبر الأقاليم الأثيوبية بعد إقليم أورومو، حيث تنتشر العديد من الميليشيات والجماعات المسلحة في الإقليم، فضلا عن الجماعات الخارجة عن القانون التي تستفيد من موقع الإقليم الاستراتيجي بحدوده مع السودان وإريتريا واتصاله بأربعة أقاليم أثيوبية مجاورة، وذلك لتنمية تجارتها غير المشروعة وتهريب الأسلحة. وتشير بعض التقارير إلى انضمام بعض المجموعات المسلحة في إقليم الأمهرة إلى ميليشيا فانو لدعمها في مواجهة القوات الحكومية الأثيوبية، وهو ما قد يزيد المشهد تعقيدا. رابعا، مزاعم بوجود دعم خارجي لميليشيا فانو. يتركز وجود ميليشيا فانو في منطقة المتمة بشمال غرب الأمهرة المتاخمة للحدود السودانية، حيث عمدت الميليشيا خلال الأيام الأخيرة إلى تصعيد هجماتها بالمدفعية الثقيلة ضد معسكرات القوات الحكومية في المناطق القريبة من مدينة المتمة، وهو ما اعتبرته بعض التقديرات بمثابة تحول في النمط القتالي الذي كانت تتبعه الميليشيا في السابق، والذي كان قائما بالأساس على الكر والفر لاستنزاف القوات الحكومية في المناطق الجبلية التي كان يدور فيها القتال، إذ تتجه المجموعة حاليا لتكثيف هجماتها بالقرب من المناطق الحدودية مع السودان، وهو ما ربطته هذه التقديرات بالمزاعم المنتشرة حاليا بوجود دعم خارجي لميليشيا فانو من قبل بعض الأطراف الإقليمية، وربما يتسق ذلك مع التهديدات التي لوح بها قادة الصومال خلال الآونة الأخيرة بإمكانية القيام بدعم المجموعات المتمردة في أثيوبيا كرد فعل للتوترات المتزايدة بين مقديشو وأديس أبابا، وذلك بسبب مذكرة التفاهم التي وقعتها الأخيرة مع جمهورية أرض الصومال الانفصالية في مطلع يناير الماضي، لكن حتى الآن لا يوجد ما يؤكد صحة هذا الطرح، غير أن هذا لا ينفي احتمالية وجود تطلعات لدى ميليشيا فانو لاستغلال التوترات الإقليمية الراهنة في منطقة القرن الإفريقي والتوترات الأثيوبية الراهنة مع عدة دول، ولا سيما الصومال وإريتريا وجيبوتي بدرجة أقل، وذلك للضغط على حكومة أبي أحمد، فضلا عن تعويل ميليشيا فانو على هذه التوترات ومحاولة استغلالها لفتح قنوات اتصال خارجية مع بعض القوى الإقليمية التي ربما تدعمها في مواجهة أديس أبابا. ولعل هذا ما يفسر تركيز هجمات ميليشيا فانو في المناطق الحدودية بين أثيوبيا والسودان ومساعيها للحصول على منفذ خارجي يحقق لها هذه الأهداف. ما زلتم مستمعي الكرام ومستمعات الكريمات تتابعون حلقة جديدة من برنامجكم الأسبوعي تعليق على حدث، والذي نخصصه اليوم
للجزء الثاني من موضوع أسباب إطلاق الحكومة الأثيوبية حملة عسكرية جديدة في إقليم الأمهرة. فاصل قصير ونعود إليكم، فابقوا معنا. راديو إيرنا راديو إيرنا كاب كتما باريس محلالف لإرتوران غازت إنياتا زدالو نتسا راديو. وتحت عنوان جانبي آخر انعكاسات محتملة، يقول التقرير: في إطار التصعيد الراهن بين ميليشيا فانو الأمهرية والقوات الحكومية لأديس أبابا، هنالك جملة من الانعكاسات الداخلية والإقليمية التي يمكن أن تتمخض عن هذا التصعيد خلال الفترة المقبلة، وهو ما يمكن عرضه على النحو التالي. أولا، تأثيرات قطع الدومينو. حذرت العديد من التقارير الغربية من إمكانية تمدد التوترات الراهنة في إقليم الأمهرة إلى أقاليم أخرى في الداخل الأثيوبي، ولا سيما في ظل حالة الاحتقان الموجودة بالفعل في بعض الأقاليم على غرار التوترات الراهنة داخل النخب السياسية في إقليم التيغراي، ووجود حالة من الانقسام بين هذه القيادات بشأن اتفاقية السلام مع أديس أبابا، وفكرة عودة جبهة تحرير التيغراي للمشهد السياسي الأثيوبي مرة أخرى. يضاف لذلك التوترات المتزايدة في إقليم العفر وأروميا والصومال الأثيوبي، ومن ثم فتصاعد الاشتباكات بين القوات الحكومية وعناصر فانو بإقليم الأمهرة يمكن أن يؤدي إلى تمدد هذه التوترات إلى مزيد من الأقاليم الأثيوبية وإعادة هيكلة التحالفات القائمة، ولا سيما في ظل العلاقات المتوترة للحكومة الفيدرالية في أديس أبابا مع بعض القوميين من العرقيات الأثيوبية المختلفة. بل إن هنالك بعض التقارير الغربية أشارت إلى احتمالية أن تدفع ميليشيا فانو لبلورة تحالف مع جيش تحرير أورومو، وهو ما قد يشكل تهديدا بالنسبة للحكومة الفيدرالية في أديس أبابا، ولا سيما في ظل الأوضاع الاقتصادية المتدهورة التي تواجهها أثيوبيا بسبب تداعيات حرب التيغراي، والتي أدت إلى تزايد حاد في مستويات التضخم في البلاد، بل ودفعت الولايات المتحدة إلى استبعاد أثيوبيا من قانون النمو والفرص في إفريقيا، وهو ما أدى إلى تداعيات سلبية حادة بالنسبة للصادرات الأثيوبية. ما زلتم مستمعي الكرام ومستمعات الكريمات تتابعون حلقة جديدة من برنامجكم الأسبوعي تعليق على حدث، والذي نخصصه في حلقة اليوم لموضوع أسباب إطلاق الحكومة الأثيوبية حملة عسكرية جديدة في إقليم الأمهرة. فاصل قصير ونعود إليكم، فابقوا معنا. هذه إذاعة إيرنا. ثانيا، تداعيات محتملة على المشهد السوداني المأزوم. يضم إقليم الأمهرة الأثيوبي العديد من النازحين السودانيين بسبب الحرب الراهنة في السودان، ومنذ اندلاع هذه الحرب في أبريل 2023 ظل معبر المتمة هو الوحيد أمام السودانيين للدخول إلى أثيوبيا، ومن ثم فتفاقم الاشتباكات المسلحة في إقليم الأمهرة بين ميليشيا فانو والحكومة الأثيوبية يمكن أن يفاقم الأوضاع الداخلية في الإقليم، بما في ذلك الملاجئ الخاصة بالسودانيين، وقد يمتد تأثير هذه الاشتباكات إلى الداخل السوداني، سواء من خلال التأثير في استمرار مرور السودانيين إلى أثيوبيا، أو حدوث نزوح عكسي إلى السودان وتفاقم حالة السيولة الأمنية على الحدود الأثيوبية السودانية. ثالثا، إعادة هيكلة الموقف الإقليمي لأديس أبابا. يأتي التصعيد الراهن في إقليم الأمهرة بالتزامن مع التوترات المتزايدة بين أثيوبيا والصومال، إذ يمكن أن يؤدي تصاعد حدة الاشتباكات بين القوات الأثيوبية وميليشيا فانو إلى تحول تركيز أديس أبابا من الجبهة الصومالية في ظل صعوبة التعامل مع الملفين بشكل متوازي، الأمر الذي قد يدفعها إلى تخفيف حدة موقفها إزاء مقديشو وتقديم بعض التنازلات في إطار جهود الوساطة التي تقودها تركيا بين الصومال وأثيوبيا، أو على الأقل التعويل على عامل الوقت من خلال إطالة أمد المفاوضات لحين الوصول لحسم عسكري أو سياسي في ملف ميليشيا فانو. بل إن بعض التقديرات لم تستبعد احتمالية أن تعمد أديس أبابا إلى قبول عرض جيبوتي الذي كانت قد طرحته الأخيرة نهاية أغسطس الماضي على أثيوبيا، ويتمثل هذا العرض
في منح أثيوبيا سلطة إدارة ميناء تاجوراء بشمال جيبوتي في إطار مساعي جيبوتي لتهدئة التوترات بمنطقة القرن الإفريقي، وذلك بسبب تطلعات أديس أبابا للحصول على منفذ بحري لها على البحر الأحمر. وحال قبول الحكومة الأثيوبية لهذا العرض فربما يؤدي هذا الأمر إلى تخفيف حدة الخلافات الحالية مع الصومال، ومن ثم اتجاه أثيوبيا للتركيز على صراعها مع ميليشيا فانو. رابعا، الدفع نحو سيناريو الحسم العسكري. تبقى احتمالية أن تعمد الحكومة الأثيوبية إلى محاولة تحقيق حسم عسكري على ميليشيا فانو قائمة بقوة في إطار الأهمية الاستراتيجية لهذه المنطقة بالنسبة لأديس أبابا، وهو ما قد يزيد من تصاعد حدة المواجهات المسلحة خلال الفترة المقبلة. بيد أن تحقيق هذا الحسم العسكري لا يبدو مهمة سهلة بالنسبة للقوات الأثيوبية في ظل التكتيكات المختلفة التي تتبعها الفانو، فضلا عن الدعم العرقي الذي ربما تحظى به ميليشيا فانو من قبل بعض المجموعات المسلحة في إقليم الأمهرة، ناهيك عن احتمالية حصولها على دعم خارجي. وعلى الرغم من ذلك يبقى سيناريو التفاوض أحد البدائل المطروحة لتسوية هذا الصراع، فربما تعمد الحكومة الأثيوبية إلى الضغط عسكريا على المجموعة من أجل دفعها للتوصل لاتفاق سلام على غرار اتفاق السلام مع جبهة تحرير التجراي. وفي الختام يقول التقرير: يواجه المشهد الداخلي الأثيوبي نقطة فارقة بالنسبة لحكومة أبي أحمد، إذ يمكن أن تفضي العملية العسكرية التي أطلقتها أديس أبابا ضد ميليشيا فانو إلى تعزيز هيمنة الحكومة المركزية على المشهد الداخلي في البلاد، لكنها في المقابل ربما تؤدي إلى تكريس حالة الاستقطاب وتقويض نفوذ حكومة أبي أحمد حال فشلت القوات الحكومية في تحقيق حسم عسكري واضح، أو على الأقل تحجيم نفوذ ميليشيا فانو. كذلك يتوقع أن يكون لهذا الصراع ارتدادات إقليمية أوسع، سواء بانخراط بعض الأطراف الإقليمية في منطقة القرن الإفريقي في هذه المواجهة، أو بالتأثير في تحركات أديس أبابا الإقليمية. إذاعة إرينا، صوت مستقل لإريتريا. استمعتم فيما مضى سيداتي سادتي إلى حلقة اليوم من برنامج تعليق على حدث. في ختام البرنامج العربي لهذا اليوم أعود وأذكر بعناوين الأخبار. بعد تلقيها تدريبات عسكرية في إريتريا، الجبهة الشعبية المتحدة للتحرير والعدالة تنشر قواتها في شرق السودان. والصومال تطرد دبلوماسيا أثيوبيا وتمهل 72 ساعة لمغادرة البلاد. بهذا نصل إياكم مستمعي الكرام إلى ختام البرنامج العربي لهذا اليوم. تقبلوا تحياتي وتحيات الفريق العامل بإذاعة إرنا الدولية من باريس، وحتى نلتقيكم في البرنامج القادم في أمان الله. هذه إذاعة إرنا.